السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نشوفوا الحرشة بالكوك والسميدة وقشور ديال الليمون. الطريقة سهلة جدا، والأهم أنها كتوجد في وقت وجيز وكتعطينا كمية كبيرة. هادو حرشات فرديين، ماشي ديك الحرشة الكبيرة اللي كتكون في المول. الطريقة ديالها والسهولة ديالها أنها كتصايب بهاد الشبكة، ما كتبقايش مدابزة معها، تصايبيها بيديك. الشبكة كدير 5 دراهم، راه موجوده عند الحمام دابا كاع داك اللي كيديروا 5 دراهم، كلشي ب5 دراهم راه موجوده عندهم. حنا غنشوفوا الطريقه مجموعين. قبل ما نبداو الفيديو، الا كان ممكن انكم ديروا لي جيم وديروا لي ابوني باش تشجعوني ويكون ان شاء الله المزيد من الوصفات. المقادير كيف ما كتشوفوا قدامكم: 2 بيضات. هاد الكيسان اللي عندي انا هنايا القياس ديال كيسان ديال العنبه. كاس ديال السنيده ما عمر شيء، على حسب الذوق، كل واحد واش كيبغي حلو ولا ناقص شويه. كاس ديال الزيت. هو هاد الكاس انا غنوريكم القياس شحال غندير فيه ديال الحليب، اننا هاد الحرشه كيدار فيها حتى الحليب. اللي بغى يعوض الحليب بعصير الليمون يعوضو، انا كنكتفي غير بالقشور ديال الليمون. كاين عندنا هنايا ياغورت هذا بالنكهه د الفاني اللي درت انا هنا. عندنا 2 خمارات، والكميه ديال الكوك وديال السميد ما درتهاش لكم هنا لاننا غنعبروها بهذا الكاس اللي غنحيدو منه الياغورت. هو فاش غادي نعبرو فيه الكميه اللي غنحتاجوها ديال الكوك وديال السميد. على بركه الله غادي نبدا. 2 بيضات، بسم الله. غنقربوا هاد 2 البيضات مزيان. اللي بغات دير الطراب الكهربائي البنات ديروه، انا كندير غير الطراب اليدوي. اللي ما عندهاش الوقت وبغات دير الطراب الكهربائي دير فيه البيض، نزيد عليه السنيده، عاد تبعهم الزيت. ها هو داك البيض بدا يطلق ديك الكشكوشه ديالو، ها هي ديك الرغوه. ها هو البيض، ها هو انسجم مزيان وطلق لينا ديك الرغوه ديالو. دابا نقدروا نزيدوا عليه السنيده، كاس تقريبا عامر ديال السنيده. على حساب كل واحد شحال بغى يبغي ديال الحلاوه. اللي بغى يدير كاس عامر ديال العنبه يديرو، اللي بغى يكتفي بنص كاس. المهم على حساب الذوق ديال كل واحد، واش كيبغي حلو ولا ناقص من الحلاوه. المهم على حساب الذوق ديال كل واحد واش كيبغي. نزيدو عليهم الكميه ديال الزيت، هي العبار كيف قلنا كاس ديال العنبه. نخلطو مزيان حتى تنسجم هاد المكونات. هي الاولى كيف قلنا البيض، زدنا عليه السنيده، تبعنا لهم كاس ديال الزيت، قياس كاس ديال العنبه. كتشوفوا الخليط ديالهم. نزيدو هاد القشور ديال الليمون، هو قياس ليمونه كبيره على حساب الذوق. كنقول ديال كل واحد واش كيبغي يكثر واش كيبغي غير النسمه ديالو. انا حكيت ليمونه كبيره كلها القشور ديالها.
نسيت في الاول واحد القبيصه د الملح، يمكن ما قلتهاش لكم في المقادير. واحد القبيصه د الملح، ياغوت ديال الفاني حتى هو نزيدوه بهم. جوج ساشيات ديال الخميره غيبقاو هما الاخرين هادو، حتى نضيفو الكوكو السميد عاد غنزيدوهم. هانتوما كيف ما كتشوفوا الخليط ما جاريش بزاف، خاسر شويه. دابا غادي نبداو في العبار ديال الكميه اللي غادي تخصنا باش نجمعوا هذا الخليط. كيف قلنا بهذا الكاس اللي كان عامر بالياغورت خويناه في الخليط ديالنا، هو نيت باش غادي نعبروا الكوكو السميده ونشوفوا القياس اللي غادي نحتاجو. نديرو جوج الكؤوس ونشوفوا واش مازال. غالبا ما كيشرب 3 الكيسان ديال السميد كاس ديال الكوك ولا كاسونس. درنا هنايا جوج كؤوس ديال السميد. ها هو الكاس الثالث ديال السميده. مازال كيف كتشوفوا الخليط ها هو مازال ناقص السميده والكوك، مازال كاع ما درناش الكوك. يلا درنا 3 الكؤوس ديال السميده، نزيدو الكوك حتى هو. ها هو كاس ديال الكوك، نزيدو النصف ونشوفوا واش مازال غادي خصنا. نزيدو الخميرات ونخليو الخليط حتى يشرب شويه، نشوفوا الا مازال غادي يخص السميد. دونك الكميه ديال السميد والكوك على حساب شحال درنا ديال الزيت. الساشيه الثانيه ديال الخميره قبل لكم باش تشوفوا المراحل. دونك مازال الخليط خاصو مازال سميد. ها هو كاس لاروب ديال السميد. دونك درنا 3 كيسان وزدنا كاسونس ديال الكوك وزدنا مازال كاس لاروب ديال السميد. كنظن دابا صافي. ها هو الخليط بدا يتجمع لان السميد غنخليوها ترتاح مازال غتشرب. ها هو الطاوله ديالنا فيه المقادير كيف قلت لكم، حتى نحطهم لكم المقادير في صندوق الوصف. كيف ما كتشوفوا ها هو الخليط غنخليوه حتى يشرب شويه لان خاصو يتجمع. غنديروهم كويرات في هذه الشبكه هي باش غادي نصيبوهم. دونك غنقطع الفيديو بما نعاود نرجع لكم باش ما نطولش الفيديو بين ما ينسجم هذا الخليط ونرجعوا ان شاء الله نكملوا التحضير ديالنا.
انا رجعت لكم بعد ما خليت الخليط تقريبا شي 5 دقائق حتى تجمع. نشوفوا البنات كيفاش ولا. دابا ممكن اننا نتحكموا فيه، نهزوه بالمعلقه. لاطا خديناها دهناها بالزيت. انا راني بديت التحضير، هاني وجدت وحده تشوفوا الشكل ديالها كي داير. خديت الطبسيل درت فيه كميه من السميده الرقيقه والكوك. الشبكه اللي قلت لكم البنات نعتمدوا عليها، المهم البنات ولا الاولاد المشاهدين اللي كيشاهدوا هذا الفيديو، لان حتى الاولاد راه كيطيحوا تبارك الله. دونك غنصبقوا في الشبكه. الكوك هو الاول لان درنا السميد رقيقه في هذه الشبكه راه غادي طيح. غنزيدوا عليه واحد الكميه ديال السميده الرقيقه، ها هي كيف ما كتشوفوا. غناخذ واحد الكميه هنا من الخليط على حساب واش بغيتو ديك الكميه تكون، على حساب كيفاش بغيتو الحرشه ديالكم، واش كبيره ولا صغيره نتوما تحكموا في الحجم ديالها. هانتوما الطريقه ها هي شفتوها. كنخدموا غير بالمعلقه. فرشنا السميده والكوك، غنبقاو نديرو ليها هكا بهاد الطريقه حتى تلبس كلها بالسميده والكوك. ها كيف ما دابا ممكن انني نشدها بيدي، ها عادي. ها غنشدها نحط على هذا الوجه اللي فيه الكوك، نبسطها باليد ديالي مزيان. انا واخا نبسطها راه غادا تجي على شكل غريب لان الشبكه هابطه من التحت. ندهنو لها شويه بالسميده الرقيقه. ها هي صافي بهاد الطريقه كيف ما كتشوفوها. نحطها قدامكم في اللاطه. ها هي الحرشه ديالنا. غنستمروا بهاد الطريقه. كنفرشوا شويه د الكوك باش ما طيحش لنا السميده الرقيقه. غنديروا السميده الرقيقه من الفوق. نخدموا غير بالمعلقه القياس اللي بغينا، واش الحرشه كبيره ولا صغيره على حساب حنا اللي غنتحكموا في القياس ديالها. غنجربوا غادي نديروها غير صغيره شويه، ما نكبوهاش بزاف. الا بانت لينا شربات داكشي نزيدوها الكوك والسميده ها هي حتى تلبس كلها. ها هي دابا نشدوها في يدنا عادي، نرجعوها للشبكه، نبسطوها مزيان. ها كيف ما كتشاهدوا معايا. شويه السميد الرقيق نفرشوها ليها لتحت. نحطوها في اللاطه، نحطوها باش تبان لكم مزيان. ها هي كنتحكموا فيها حنا القياس كيف ما بغينا. كيف قلتو نخدموها بالشبكه. انا غنستمر بهذه الطريقه. الكوك لتحت باش ما يطيحش لنا السميد فوق. وها هي القياس اللي بغينا ديال الحرشه اللي كتوجد ما تتعطل شي بزاف. اللي ما بغاش يخليها حتى تشرب وما عندوش الوقت غير يزيد شويه ديال السميده الرقيقه. الا ما بغاش تسنى الحرشه مازال يخدمها عادي. ها هي الطريقه ديالها. نزيدوها شويه السميده والكوك الا بانت لنا مازال خاصها. دابا كنتحكم بها نشدها في يدي عادي. وهاد الطريقه نبسطو مزيان. ها هي نبسطوها في الشبكه. شويه السميد الرقيق لتحت ونحطوها. ها هي دونك ما كتحتاجش منا شي وقت كتير. طريقه سهله. المقادير كيف ما شفتوا معايا. انا نسيت البنات الحليب، قلت لكم غنديرو واخا هكاك اللي انا ما حطيتوش حدايا، نسيتو خليت الحليب في الثلاجه. دونك ماشي مشكل. فيها ياغورت ماشي مشكل. دونك بلا ما يكون الحليب، لانه هو كنت غندير غير نص كاس الحليب نزيدو فيها باش تعطيني الكميه وافره تشرب ليا مازال سميده والكوك. استغنيت عليه. اللي بغات تستغنى حتى على ياغورت ما كتفادى انها ما تكونسوميش، غادي تاخذ في بلاصه عصير الليمون. ديك الليمونه اللي حكات القشور ديالها تاخذ العصير ديالها بنفس الطريقه. دونك انا غادي نقطع الفيديو بين ما نكمل هذا الشيء ونرجعوا نشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله. الحريشات بعد ما خرجوا من الفران دونك نتوما كتشوفوا النتيجه. خليناهم في اللاطه حتى بردوا شدوا في راسهم مزيان. عاد حيدناهم من اللاطه درناهم في الطبيسيل ديال التقديم. الحريشات يا سلام حتى الريحه ديالهم مع الليمون والكوك الريحه غزاله كيف ما كتشوفوا خفاف. دونك هما نقسموا شي وحده من الوسط ماشي مشكل. ها النتيجه ديالها كيفاش كيكونوا من الداخل هشاش وخفاف. جربوهم وخليوا لي التعاليق ديالكم ونشوف النتيجه واش رضاتكم. النتيجه راه مضمونه 100%. المقادير ساهلين. مده الطهي ديالهم ما كتجاوز 30 دقيقه. الناس اللي عندهم فران ديال الضوء يديروا 180 درجه الحراره ما بين 20 و 30 دقيقه. اللي عنده الفران ديال الغاز كيشعل عليه لتحت حتى كتشد في راسها وطيب شويه. عاد كنشعلوا الفوق كنقصوا بزاف تحمر وطيب على خاطرها. ما كياخذوش الوقت لان كيف قلت ما فيهم شي دقيق، فيهم غير الحرش، فيهم غير السميده الرقيقه والكوك. جربوهم وخليوا لي التعاليق ديالكم ونتمنى النتيجه ترضيكم. الى وصفه قادمه ان شاء الله. السلام عليكم.